اجت بالليل ما بين الجثث تندب، وصلت والحكي قطع هروش اللب. قلب قلب الحسين اطلع من الروك الحافر من طبع مرسوم المحدب. سكون وتمشي مثل النفس ما تنشاف، متربة وخايفة حتى النفس مترب. خلق ما عدها بأول طيحة المغرب. حسين بكثر ما خلص ثواب ومات، صدره من السحق مفروش المعزب. ومثل سفرة اخوها الحسن صدر حسين متهزل وجسمه مسلب السلب. مخلص منحره والقطرة قوة تطيح، قوة تطيح، تتأخر القطرة تنزل من الحب. وجت يمه وتقلعت بخذان الليل، خويا حسين إذا ما تعتب أنا أعتب. ما ترضى زينب حيل تتعب، وبصدرك انت الخيل تلعب. وين القناع وينعل حسين يا مايل الدنيا ويا زينب. أنا قوة تشيل بروح قوة، ومضيع أخوه شلون خوه. قضيت نحره من الذبح حار، يمكن حسين انذبح توه. وقوة تسمع عنا ونينه، شو مسوي هيك وذابحينه. من صدره سمعه يصيح الحسين يمعون شا عبد الله وين.